بسم الله الرحمن الرحيم. في خلال تغطيتنا للقرعة التي تقام بمحافظة الدقهلية في رياضة الميني، لنا لقاء مع الجنرال فكري صالح. أهلا بحضرتك يا فندم. اهلا بيك. أهلا بيك يا فندم. حضرتك تحب تقول لنا إيه عن الأحداث اللي حصلت النهارده؟ والله بقول ده حدث تاريخي ان تبقى اول قرعه في تاريخ لعبه الميني فوتبول تبقى موجوده من المنصوره. جميل. من محافظه الدقهليه، وده انا يعني حرصت لان المنصوره ليا فيها ذكريات كتيره جدا، فانا سعيد اولا ان انا موجود في المنصوره. نورت المنصوره يا فندم. الله يخليك. وطبعا بقول ان شاء الله يبقى كما كان بدايه الميني فوتبول ان المنصوره يبقى في نادي من نوادي المنصوره هي اللي تمثل الكره المصريه سواء على مستوى افريقيا او اوروبا في الميني فوتبول، وبدوام التمويل ان شاء الله. ان شاء الله. طب نحب نعرف من حضرتك ليه الدقهليه بالتحديد تم اختيارها لانطلاق القرعه الاولى في الجمهوريه في العالم؟ واحد تعتبر يعني من المحافظات او من المناطق اللي فيها اكبر عدد من المشتركات، وده يدل ان في قياده المنطقه هنا عامله شغل كويس قوي، وبالتالي كان الزمن عليا انا واحمد بيه رئيس الاتحاد المصري الاستاذ احمد سمير سليمان ان احنا نقينا الدقهليه بما فيها من هذا العدد الكبير بالفوز في اول افتتاح او عمل القرعه. طب نصيحه من حضرتك تحب توجهها للمدربين والاعضاء هنا والناس المسؤولين للاعيبه، حضرتك تحب تقول ايه؟ بقول لهم ده تاريخ هيتكتب في العالم كله بالنسبه لمصر كلها، هم هيبقوا جزء من هذا التاريخ. بالتوفيق لكل المنظومه في منطقه الدقهليه برئيسها الاستاذ حسن فتاح، واتمنى التوفيق دائما للمنصوره كدقهليه، لان برضه ما ننساش انا بعتبر ان الدقهليه فيها اكبر نسبه سكان، تعتبر هي مع محافظه الشرقيه من اكبر المحافظات اللي فيها عدد سكان. اتمنى التوفيق ان شاء الله. طيب حضرتك تحب تقول لنا ايه الخطه المستقبليه، الحاجات او الخطوط العريضه اللي ماشيه عليها رياضه الميني فوتبول في الفتره اللي جايه ان شاء الله؟ يعني ان شاء الله على يناير هيبقى في ان شاء الله زي ما اعلن الاستاذ احمد سمير سليمان في دوره ثانيه على مستوى الاتحاد الدولي، دوره تدريبيه وهتبقى كمان داخل فيها الناس يعني الانسات، بحيث ان يبقى برضه يبقى عندنا حكم واداري ومدربه منظومه متكامله نسائيه، وندي الفرصه برضه لاي حد عايز يبقى في التدريب او في الاداره، يعني دي فرص كبيره. الاستاذ احمد سمير سليمان بيحاول يدي فرص كبيره لكل الشباب، لان يمكن السيد الرئيس السيسي دايما دعم الشباب دائما، وانت عايز الرياضه تبقى للجميع، ويكفينا فخر ان احنا عندنا 27 منطقه حاليا في كل محافظات مصر. ان شاء الله بالتوفيق دايما مصر يبقى اسمها عاليه كده. في نهايه اللقاء نتوجه بخالص الشكر والتقدير للجنرال فكري صالح. شكرا لحضرتك. شرف عظيم ليا.